هلو اجمعوا هنا بقى، ده حاجة حلوة كده. شايفين الواحدة من دول لا تتعدى 50 كالوري. ده ايس كريم هيلثي او فروزن يوجرت هيلثي. ده زبادي وفاكهة، وبصوا عليه شوكولاتة بقى، طعمه فظيع وتحفة جدا، وينفعكم في الدايت، وكمان للأطفال يبقى صحي كده، وحاجة كده ايه تدخلوا لهم فيها فاكهة بمكونات عبيطة جدا، موجودة حرفيا في التلاجة دلوقتي. شوية زبادي عادي جدا، شوية عسل، كان عندي خوخ وعندي فراولة فريش، وكمان شوية شيا سيدز. دي طبعا اوبشنال، لو انتوا عاملين دايت انصحكم بالشيا سيدز. والفراولة بقى جبناها قطعناها مكعبات صغيرة، ممكن تقطعوها في الكبة لو ما عندكوش وقت. الفراولة اليومين دول ريحتها ولونها فظيعة فظيعة، بس ما فيهاش طعم خالص، مش عارفة في ايه. ما علينا بقى، جبت الخوخ كده. كنت فاكراه يطلع في ايدي وابن ناس وكده، طلع مش سكري، طلع بلدي. وبصراحة هو طعمه احلى بكتير من السكري، وطعمه احلى كمان في الزبادي من الفراولة. هاتوا بقى سكينة حامية كده وقطعوها، انا قطعت حبة بالقشر بتاعهم، وفي حبة تانية شلت القشر، يعني نص ونص. انتوا براحتكم، عايزين تشيلوا القشر تمام، بس انا شايفة ان القشر بيدي ريحة وبيعزز الطعم اكتر. الخوخ البلدي الحلو فيه، بصوا بشيل القشر عادي جدا، مش لازم تدلوا عليه ميه سخنه والكلام ده، لا عادي. جبت هنا بقى، قطعنا الخوخ والفراوله قطع صغيره، بصوا الخوخ خر ميته ازاي، والفراوله ولا كأن في حاجه حصلت، يعني سبحان الله. ما علينا بقى، جبت الخوخ برضو، جبت خوخايه زياده وكذا فراولايه عشان اجرنش من بره كده. الشكل طبعا هيفرق في الشكل جدا مع الاطفال، لو الوصفه دي هتدوها الاطفال، والله للكبار برضو، وهيزود طعم الفاكهه. بس برضو دي خطوة إضافية، لو مش عايزينها تمام. قطعنا بقى كل حاجة كده شرايح رفيعة وسبناها على جنب. وجبنا هنا بقى، انا كتبتلكوا كل حاجة بالجرام علشان نحسب كام كالوري بالظبط، انا كنت عايزة احسب كام كالوري عشان لو عاملين دايت ولا حاجة تنفع معاكم. بس بقى جبت هنا الزبادي، ده زبادي عادي جدا سادة. لو عايزين تعملوا زبادي يوناني، ممكن تجيبوا الزبادي العادي ده ترموه في مصفى يتصفى يبقى زبادي اليوناني، او تجيبوا زبادي يوناني جاهز في الوصفة برضو. وبعد كده بقى جبت الفاكهة، وجبت الفراولة، وجبت الشيا سيدز. انا عايزة احذركم بصراحة من الشيا سيدز، لو هتستخدموها لازم تتحط في سائل او في زبادي، اي حاجة سايلة عشان تنفش، ما ينفعش ناكلها كده. يعني بص، انا هحط معلقتين صغيرين مساح، هتشوفوا هتنفش هتبقى قد ايه. جبت بقى العسل، حطيت معلقتين عسل كده، والفراولة كانت محتاجة عسل اكتر، مش مسكرة خالص وملهاش طعم خالص، انا مش فاهمة الفراولة شكلها وريحتها يغري جدا، بس ما فيش حاجة، مفيش حاجة. ما علينا بقى. قلبت المكونات دي كلها كده مع بعضها. لو عايزين تحطوا سكر ستيفيا، لو انتوا عاملين ستريكتد دايت قوي بدل العسل، تمام. عايزين تحطوا سكر عادي، ما عندكوش عسل برضو تمام. هنا بقى جبت اللي هي بتاعة الخوخ، حطينا الخوخ بقى بميته، وحطيت عليه العسل عشان يخر مية اكتر. الخوخ بصراحة في الاخر يعني كوصفة، طعم الخوخ احسن من الفراولة مع الزبادي. ممكن بقى تحطوا اي فاكهة حرفيا انتوا عايزين، تعملوا كوكتيل خوخ على فراولة على كانتالوب، انتوا احرار. ممكن تحطوا كمان اناناس، ممكن تحطوا بتاع ده مش طالع، حطوا اللي انتوا عايزينه. ممكن اما المانجا تطلع بقى، يا لهوي هتبقى مذبحة. حطيت هنا بقى، فضيت الزبادي والشيا سيدز على المية بتاعة الخوخ. عايزة احذر تاني من الشيا سيدز، انه في ناس والله بتعملها وصفات بترشها على وش المقرمشات والمعجنات كأنها حبة البركة. يا جدعان، دي لو ما نفشتش واتاكلت ناشفة كده ممكن تعمل لكم اختناق لا قدر الله، فخليكوا حذرين جدا معاها. هي مصدر حلو للبروتين والكالسيوم وبتشبع جدا، بس لازم تنفش الاول. جبت بقى هنا القالب ده، كان عندي من الصيف اللي فات، طلعته كده بقى وغسلته، وحطيت رصيت الفاكهة كده زي ما انتوا شايفين، وحطيت فيها حوالي معلقتين صغيرين مليانين. يعني انا وزنت الكمية اللي بحطها، طلعت بتاعت 10 جرام من الخليط ده، اللي هو حرفيا ما يتعداش 40 كالوري. بالفاكهة وبرشة الشوكولاتة اللي في الاخر دي هتبقى 50 كالوري بالكتير. جبت بقى هنا العصيان، دي العصيان اللي بنقلب بيها الشاي عشان القالب اللي عندي صغير شوية.
بس والله نفعت برضو. وزودوا بقى الخليط ده لو في فراغات كده، زودوا الفراغات عشان تمسك كويس في العصاية. طبعا الشكل هو ممكن تحطوه في علب عادي جدا، بس الشكل ده هيفرق مع الأطفال ومع الكبار والله، يعني حاجة كده ايه سريعة. وكمان هتبقى محسوبة بالكالوريز وبالجرام لو عايزين بتعدوا الكالوريز. هنا بقى انا جبت الخليط اللي باقي، طبعا حطيته في علب، بيبقى شكله حلو قوي برضو. بصوا بيبقى شكله حلو لما نحط شرايح الفاكهة ازاي. هنا بقى دي شوكولاتة هيلثي سبريد. هيلثي سبريد بتبقى معمولة من زيت جوز الهند والكاكاو والسكر الستيفيا. غليت قوي اليومين دول، بس بصراحة بتسد حلو قوي في الدايت، بتمنع اي كريفنج للشوكولاتة. والرشة اللي احنا حطيناها دي بتساعد قوي برضو. وطبعا اي طفل هيشوف رشة الشوكولاتة دي، ممكن في منها للاطفال اصلا، هيشوف الرشة دي لو ما بيحبش الزبادي وما بيحبش الفاكهة هياكل طبعا البوبسيكل دي، هيبقى حلوة كمان، مفضلة بالنسبة له. هقول لكم بقى طريقة التخزين بتاعتها، مش هنحطها اكيد في الصينية كده بطولها. جبت هنا علبة دبل وير، اول ما الشوكولاتة بردت عليها حطيت بقى اكياس نايلون كده وفصلت ما بينهم وقفلتها وشلتها في الفريزر. وبس كده خلاص. لو عجبتكم الوصفة اوعوا تنسوا تعملوا لنا سبسكرايب على قناتنا على اليوتيوب فيريفايد ريسيبي، وصفة متجربة. وهسيب لكم كل اللينكات والمقادير بالجرام في الديسكريبشن. واشوفكم في وصفة جديدة ان شاء الله. سلام.